حابة فكرة حلوة وعملية وسهلة وبسيطة، اقدر اشتري منها جرام دهب. ما في ناس كتير بتشجعني وتقولي اشتري دهب، واللي الدهب استثمار. بس انا معايا منين دلوقتي اشتري دهب؟ طب واللي تقولك على فكرة تخليكي تشتري نص جرام دهب. طب ايه رأيك لو طلعتي من السنة اللي احنا فيها وانت معاكي جرام دهب؟ مستقلية بالجرام الدهب ليه؟ هقولك ازاي النهاردة تعملي جرام دهب من اول 50 جنيه. طب معاكي 100 جنيه، طب ما تيجي تجيبها ونعمل بقى جرام دهب. الفكرة النهاردة تستحق ايه؟ تستحق لايك. يا اهلا وسهلا بكل حبايبي اللي على القناه، اللي دايما بيسالوا على ام محمد ومحمود، ودايما يهمهم يعرفوا اخبار ام محمد ومحمود، ودايما بيدعوا لي بالشفاء والكرم وكل حاجه، وليكي بالمثل على فكره. دايما منورين القناه ودايما بتسالوا عليا. ايوه كده، عايزين تفاعل بقى، لايكات، مشاركات، كلام من ده يا بنات عشان القناه تكبر بيكم. النهارده انا قبل ما يعني بقول لكم على اي افكار بقولها لنفسي. كتير بنسمع فيديوهات يلا اعملي كذا، يلا كذا، يلا كذا، بس محدش بيديني فكرة من الواقع بتاعي. يعني انا عايزة فكرة من الفلوس اللي معايا، من الواقع اللي انا عايشة فيه. طيب، انا النهاردة عايزة اقولك على فكرة جمعية. واحدة صاحبتي قالت لي عليها، عايزة تدخلني فيها يعني، بس انا يعني مش معايا، عندي التزامات تانية. تمام، فهدخلك انت بقى في الجمعية وهقولك عليها. انت ممكن تعملي جمعية مع، يعني انت اجتماعيه، ممكن تعملي جمعيه وتبقي مسؤوله عنها. اكتبي لي في الكومنتات كومنت كده يقول لي انا اقدر اعمل جمعيه، واقول لاصحابي واقول لاخواتي واخوض التجربه لاول مره. ويعني يبقى عندك حته شجاعه كده ان انت تعملي جمعيه وتلميها وتقبضيها في ميعادها، عشان الجمعيه الدور الجاي الناس تبقى واثقه ان هي هتديكي فلوسها، وانت عارفه وهم عارفين ان انت هتقبضيهم. يعني فاهمه؟ انت محل ثقه، انا بروح اخش مع فلانه الفلانيه عشان هي محل ثقه. بتقول لي يوم واحد هو يوم واحد، يوم 5 هو يوم 5. تمام. في جمعيات بالشهر، وجمعيات بالاسبوع، وجمعيات باليوم. في ناس بتقبض جمعيات باليوم، في ناس بتقبض جمعيات بالاسبوع. طيب موضوع التوفير والتحويش ده، تمام، بيجي كده يا ام محمد مره واحده؟ لا، ما بيجيش مره واحده. امال بيجي ازاي؟ بيجي بتدريب. يعني انا واحده ما بعرفش احوش، تمام، وما بعرفش امسك ايدي. اي حاجه بقى، لبس، هدوم، اكل، شرب، بجيب على طول من غير تفكير. لا، انت بقى مش هتعرفي تحوشي مع نفسك. انت تخشي جمعيه. تمام، ما تقوليش بقى انا ما بحبش حد يجي يقف لي وكده. لا، انت تخشي جمعيه. طب انا بقى قروبه وبحط القرش على القرش، وبعرف ان انا اتحكم في القرش. ومن 5 جنيه وال10 جنيه يا ام محمد بعمل فلوس. هقولك انت شاطره، انت ما شاء الله. اعملي بقى حساب في البوسطه، حساب في البريد، البوسطه هي البريد، حساب في البنك، فودافون كاش. طيب، الست بقى اللي دخلها اقل، يعني احتياجاتها اقل من دخلها، دي ممكن توفري يا محمد وتحوش؟ اه، ممكن توفري وتحوشي وتدبري. والله يعلم، يعني ربنا يعلم ان انا بتكلم معاكم عشان افيدكم. حابه ان كل واحده تبقى عندها استقلال مالي يا جماعه، متبقاش طالعه من تجربه زوج او اولاد او كده ما عملتيش حاجه لنفسك. ما تزعليش مني. انت مش ضامنه الزمن، يعني الزمن انت مش ضامناه، ومش ضامنه اي حاجه تحصل معاكي. ففعلا اللي قال القرش الابيض بينفع في اليوم الاسود ما كدبش. ماشي، هو فعلا القرش الابيض بينفع في اليوم الاسود وما كدبش خالص. في ناس، في ستات شايله مسؤوليات بيوت بتشتغل، والارامل بقى والمطلقات بتشتغل، وفاهمه. من حقك، من حقك كبنت او ست ان يبقى معاكي فلوس على جنب، شايلها على جنب لاي ظرف يحصل لك انت. مش هشيل عشان ولادي، تمام، هتشيلي عشان ولادك، بس في الاول وفي الاخر شيلي ليكي انت، عشان اللي ما بتعملش كده يعني قسما بالله يا بنات بترجع تندم، بتندمي. يا ريتني كنت عملت كذا، ويا ريتني كنت كذا. يعني فاكره نفسك من 10 سنين لما كنت بتقولي هحوش كان جرام الدهب بكام؟ تمام، ودلوقتي بكام؟ فحاولي ان انت، يعني مش هقولك 100 جنيه، 50 جنيه، 30 جنيه، رغم ان دي كلها بتطلع مصاريف. انا عارفاكوا والله، دي كلها بتطلع مصاريف، وما بتاخديش بالك كده ال50 جنيه راحت فين، ولا 40 جنيه و50 جنيه ولا 20 جنيه. خشي بقى جمعيه، حطها في جمعيه. ماشي. انا كسمر والله العظيم بكلمكم بجد،
باخد الجمعيه واصرفها، مش بصرفها على حاجه هايفه، لا. ببقى مثلا جايبه كتبات لولادي، لبس كذا، فاهم؟ يعني حاجات في البيت، حاجات في البيت. فانا عايزه ابدا معاكم تحدي ليا وليكم، ليا وليكم. وعلى فكره مش غلط ولا عيب ان انت تعملي مثلا جمعيه عشان تدي كورس لابنك، استثمري في عيالك، ما فيهاش اي مشكله، ماشي؟ او ان احنا نيجي نفسنا عشان خاطر عيالنا، برضو دي ما فيهاش اي مشكله. كمان اهتمي بان انت تعملي جمعيه ولو بسيطه، لبسك مثلا، لبس الشتاء، لبس الصيف. على فكره لما تيجي في اخر شهر 8 وفي اخر شهر 9، في اوائل 9 كده، في اليومين اللي احنا فيهم دول بتلاقي اللبس نزل، يعني ابو 1300 لا بقى ب 900. فناس كتير جدا بتعمل كده، يعني بتروح تجيب في اخر السيزون، تمام، في اخر التصفيات. وما ادراكي بقى ما التصفيات وجمال التصفيات، تجيبي لي بقى قطعه ولا اتنين. على فكره انا مش برغي معاكم ان انا اصدعك، لا، انا برغي معاكم عشان انا وانت نستفاد. يعني انا بقول كلام انا بس بقوله لنفسي قبل ما بقولك، انت اختي وحبيبتي وحابه ان انت تستفيدي، وزي ما انا بفيدك حطي لي لايك بالله عليك. هقول لك كمان يا ستي، عايزه بقى نبدا جمعيه بالاسبوع يا ام محمد. تمام، الفكره اللي صاحبتي قالت لي عليها، قالت لي في جمعيه بالاسبوع لمده 28 اسبوع، اللي هي 5 شهور، 5 5 شهور يا بنات. طيب ال5 شهور النفر الواحد بس هيدفع كل اسبوع كام؟ نفر الواحد هيدفع كل اسبوع 100 جنيه، تمام. طب انا معيش ال100 جنيه، اعمل ايه يا ام محمد؟ خش انت واختك، هي 50 وانت 50، ممكن تخشوا 4% عادي، كل واحدة تدفع 25 جنيه. المهم ان انت تخشي، ابدأي، يعني هحفزك اكتر من كده ايه؟ تمام. طيب انا عايزه اخش بنفرين، هدفع 200 جنيه في الاسبوع، 3 انفار، 300 جنيه في الاسبوع، تمام. في ناس، في ستات تقدر تدفع 300 و400 و1000، ماشي، وفي ستات 25 و50 و60 و70. انا بديك الفكره. طيب النفر الواحد هيقبض كام؟ النفر الواحد يا ستي الكل هيقبض 2800 جنيه. 2800 في 5 شهور؟ لا ده قليلين قوي. لا يا حبيبتي مش قليلين قوي، انت كده كده ما كنتيش هتحوشيهم اصلا يعني. فال 2800 جنيه دول حطي عليهم كمان 500 600 جنيه وهاتلك نص جرام دهب، هاتلك ربع جرام دهب، ربع جرام على نص جرام على جرام، هتيجي بعد سنه واتنين معاكي 15 20 الف جنيه. احنا بس بنزرع بذره صغيره لشجره التوفير بتاعتنا. ازرعي بذره صغيره لشجره التوفير بتاعتك، ما تشيليش نفسك فوق طاقتك، ماشي؟ بس ازرعي بذره صغيره لشجره التوفير بتاعتك. الشجره دي محتاجه تكبر، هتكبر ازاي؟ هنرويها بايه؟ هنرويها مثلا بجمعيه صغيره، هنرويها بجمعيه كبيره بعد كده، هنرويها في الاجازه لما العيال ياخدوا الاجازه، هنرويها لو انا قلت انا مش جايبه الفستان ده النهارده، انا عندي في الدولاب فساتين كتير قوي وعندي جزم كتير وشنط كتير، هنرويها لما اقول انا مش خارجه رايحه المول الفلاني، تمام. هنرويها لما انت تاخدي بنصيحتي وتعمليها وتكتبي لي تحت في الكومنتات انا عملت كذا. طب انا مش عايزه اخش جمعيه مع حد يا ام محمد، ما انا قلت لك في الاول لو انت واحده قروبه وبتمسكي على القرش ما تخشيش في جمعيه واعملي التحدي مع نفسك. طب انا مش قروبه وبمسك الفلوس ما بعرفش اديرها، خلاص يبقى خشي جمعيه، التزمي. ايه الالتزام؟ الجمعيه دي تدريب. طيب هخش بنفرين، هتاخدي 5000 وشويه، معديه ال5000 في 5 شهور، تمام. ممكن اخش بالنفرين دول انا واختي، انا وخالتي، انا وصاحبتي، انا وعمتي. اطرحي الفكره على الناس اللي قريبين منك، اللي قريبين حواليكي، وانت في الاخر انت اللي مستفاده. انت اللي مستفاده ولا لا؟ انت اللي مستفاده. اسمعكم بقى في الكومنتات، لايكات، اشتراكات، اسمعكم بتقولوا لي يا ام محمد فكره جامده وهنعملها. نرجع بعد 5 شهور بقى نقول والله انا معايا كذا، انا دخلت الجمعيه دي يا ام محمد ولميتها، ولميت اكتر من 28 نفر. يا سلام، ده ايه الشطاره دي؟ يا خرابي، ده انا اخواتي شاطرين قوي يا ولاد، انتوا اخواتي وحبايبي وكتاكيتي. اما اجي بقى اديكي فكره عمليه، ما بديكيش حاجات نظري بقى، ما بقولكيش روحي انت اعملي وما بقولكيش اشتغلي. عايزه تحوشي مع نفسك حوشي. طيب احوش كل اسبوع،
حوش. احوش كل يوم، احوش كل 15 يوم يا ام محمد، حوش. طب انا معيش غير جنيه، حوش، حط الجنيه على الجنيه على الجنيه، ما انا قلتلك الشجره وعايزه بذره، بس تحطي البذره وترويها كده باقل امكانيات عندك، باقل حاجه عندك. لا انا النهارده عملت اللي عليا، اتكلمت معاكي بقى في حاجات كتير قوي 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 تخصك. اه يلا بقى على اللايك والاشتراك في القناه، وان شاء الله بقى لو انتوا حابين يعني ان احنا نصور بقى الزيت والسكر والحاجات اللي انا بجيبها واقول لكم على اسعارها، وتدوني افكار يا ولاد، ادوني افكار، يعني اصور لكم مثلا السوبر ماركت اللي انا بجيب منه كده. فاهمين؟ اكيد فاهمين، يعني انت بتفهموه وهي طايره، واكيد فهمت عليا اللي انا عايزه اوصله لكم. نشوف بعض بقى ان شاء الله في فيديو جديد. دعوه حلوه منكم ان ربنا يشفيني ويشفيني ويشفي ابني، وان قناتي تكبر. يلا اشوفكم بقى في فيديوهات جديده باذن الله. ما تنسيش تصلي على النبي في الكومنتات، صلى الله عليه وسلم.